السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا وسهلا بيكم حبايب قلبي معايا من مطبخ الملكة. ان شاء الله النهاردة هنعمل مع بعض كده وصفة حلوة قوي. سهلة وبسيطة وسريعة في نفس الوقت، واقتصادية برضو جميلة جدا بإذن الله. هنعمل مع بعض النهاردة كبايب حلة. هنعمل مع بعض النهاردة كبايب حلة، بس هنعمله بالصويا صوص بطريقة مطبخ الملكة. كالعادة احنا زي ما قلنا ما بنحبش نمشي على الوصفة، يعني بنحب نغير منها. مقادير الوصفة سهلة وبسيطة جدا. قبل ما نبدأ كده في الوصفة بتاعتنا، يلا يا حبايبي اعملوا لايك واشتركوا في القناة اللي لسه ما اشتركش وبيشوفني لأول مرة، وفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل الوصفات أول بأول. معانا ايه مكونات الوصفة بتاعتنا؟ مكونات بتاعتنا اول حاجه كده طبعا معانا المكون الرئيسي للوصفه. معانا لحمه بس متقطعه مكعبات صغيره جدا بالشكل ده، تمام. ومعانا بصل، ومعانا طماطم، ومعانا فلفل احمر وفلفل اخضر، ومعانا صلصه طماطم، ومعانا زبده، ومعانا صويا صوص، ومعانا البهارات بتاعتنا. معانا ملح وفلفل اسود، بهارات سبع، ومعانا رشه قرفه، ومعانا بابريكا. تمام، نبدأ كده مع بعض نجهز الحلة بتاعتنا ونشوف هنبدأ الوصفة ازاي. معانا كده الحلة اللي هنعمل فيها الوصفة بتاعتنا على النار. هنبدأ بقى ننزل بالزبدة، تمام، وعليها شوية زيت. هننزل بقى بالبصل بتاعنا، هنشوحه كويس، واول ما يسخن معانا كده ويدبل نبدأ ننزل باللحمة بتاعتنا. واحنا بنشوح البصل كده هنحط ايه معاه زي ما متعودين لما بنيجي نعمل اللحمة. بنحط كده مع البصل، هنحط 3 فصوص حبهان، ونحط ورق اللورة عشان الريحة بتاعت التوابل دي تطلع. هنحطهم ناشفين كده. هنبدأ بقى ننزل بمكعبات اللحمة بتاعتنا. انا الكمية اللي عاملها دي حوالي نص كيلو لحمة. تمام، حطينا اللحمة كده. هننزل بالبهارات بتاعتنا، ملح، فلفل اسود، بابريكا، وبهارات سبع. مش قادره اقول لكم الريحه بتاعتها جميله جدا. احنا بنعمل الوصفه دي كده زي على الطريقه التركيه. بيعملوها بالطريقه دي. طبعا الاكل التركي بقى فظيع وبقى منتشر، ودلوقتي كله بيعمل الوصفات على الطريقه التركيه. هنسيبها كده لحد بس ما تغير لونها عشان نشوف التركايه اللي احنا هنعملوها في كباب الحله، ونشوف هنعملها ازاي مع بعض. غيرت من لونها اهي. هنبدا بقى نعمل ايه دلوقتي؟ هننزل بالصويا صوص. هنحط كده ربع كوبايه صويا صوص، وهننزل بالطماطم والفلفل اللي موجود معانا، فلفل اخضر واحمر. حابه يبقى في فلفل الوان، يعني لو في اصفر كمان ماشي، بس هو مش موجود عندي، حطيت الموجود. وهنبدا بقى نديهم تقليبه كده حلوه قوي مع بعض. مش قادره اقول لك بقى الريحه فظيعه. احنا لسه ما خلصناش بقيه المكونات، بس احنا بنحط حاجه حاجه زي ما قلنا، مش عايزين نستعجل عشان الطعم يبقى ممتاز معانا. وهنغطيها برضو لحد ما تتشرب كده ويتشربوا من بعض وتنشف معانا شويه. نبدا نشوف هنحط ايه المكون اللي بعد كده. بصوا تمام كده اللحمه بتاعتنا اهي بتتشرب. هنبدا بقى الخطوه اللي بعد كده ان احنا هنحط معلقتين صلصه طماطم جاهزه. هنحط معلقتين كبار، وهنسيبها بقى تعيش حياتها كده. اللحمه بتاعتنا تستوي
والمكونات دي كلها تدبل كده وتتسبك في قلب بعضها. تمام، هنسيبها لحد ما تستوي خالص. واستنوني عشان اوريكم طريقه التقديم ونشوف هنقدم جنبها ايه. هنقدمها بطريقه روعه، استنوا عشان تشوفوا. وزي ما انتم شايفين كده يا حبايبي، خلاص احنا خلصنا الوصفه بتاعتنا، كباب الحله بالصويا صوص على الطريقه التركيه. وقدمنا معاه رز بسمتي مبهر كنا عاملينه قبل كده في وصفه الفراخ السوري. بتقدري بقى ان انت تقدميها كده. الرز تحطيه في طبق، تحطي الاول اللحمه في طبق مثلا غويط، وتحطي عليه الرز، وتقومي قلباه في طبق تاني ينزل معاكي بالشكل ده. وتقدري تقدميها بالطريقه دي. حابه تقدمي اللحمه لوحدها اللي يريحك. انا بس وريتكم كده بس طبق واحد، حبيت ان انا اوريكم طريقه التقديم. يا رب تكون عجبتكم. والله العظيم مش قادره اقول لكم ان الطعم والريحه تحفه وحكايه. ان شاء الله تعجبكم. تقدموا بقى جنبها بطاطس محمره، حابين تقدموا برضو سلطه الطحينه، اللي انتوا حابين بقى. انا بقول لكم على الفكره وانتوا تزودوا من عندكم. يا رب تكون الوصفه النهارده سهله وسريعه وبسيطه، هي ما خدتش وقت معانا خالص، تكون عجبتكم. وجربوها وقولوا لي ايه رايكم. وما تنسوش يا حبايب قلبي، لو الوصفه عجبتكم الفيديو عجبكم، ما تنسوش تعملوا اللايك والشير والسبسكرايب وتدعموا القناه عشان تكبر بيكم. الف هنا على قلبكم، مع الف سلام.